Oh my god, it's Audi A8. So much technology. بس وقف الفيديو. شو لازم يسووا؟ شو سهل؟ شو؟ شير. هون بداية كل حرف. شير سبسكرايب لايك وانا بتفلسف. المهم خلوا هذا سامعينه من قبل. اكيد. جرس الانذار تنج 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 تنج. تدقونه شو يصير؟ احمد بيسوي لكم شوت اوت. اي حدا بدق الجرس يكتب تحت تم دان اي شيء، ولا يكتب تم ويدق الجرس ويسوي شير سبسكرايب لايك. شير له حسابه. بدك حساب الانستا، بدك حساب اليوتيوب. يعني عادة ينشر احمد الحساب 20,000. هلو صباح الخير. يعني اذا بدك تشوف ايقونة الفخامة، ايقونة الاناقة، السيارات الحلوة، فاكيد نحن عم نحكي عن الاودي A8. فنحن اليوم معنا الاودي A8 2018. للاسف الشديد انه في غبار وهواء مو طبيعي، يعني ما بعرف اصلا الصوت اذا واضح ولا مو واضح. نروح على السيارة نشوف شو فيها تقنيات وشو فيها اشياء جديدة طوروها اودي وحطوها بهالسيارة الروعة. طبعا مين معي؟ انا محمد خليفة. استنى هاي التاج طلع. اوكي هذاك اليوم قاعد اشوف الفلوج مالك وطلعته. التاج الثاني محمود. طلع التاج هذا. اوكي. في تاج ثالث لمحمد زيني حاحطه هون. اوكي علي زيني انت بالقلب والله. حار. شوف الرمل. ماكس. الرمل. هاي ليش؟ الرمل بكل مكان. ها طلعت اليوم ترى. بعرف ما طلعتوا بالهذا المنطاد؟ بالونه تكنسل لانه هوا. والله توقعت من الصبح. علامة الايد طاحت من الهواء. محمود عم يعلمنا على الشاشة طبعا ليش؟ يعني هاي سوالف اودي كلها بعدين تلف هيك. طيب اوكي. تضغط المنيو عندك واو. تابلت اندرويد. طيب وين الكاميرا؟ هاي الكاميرا. اوه تدا. هلو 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 هلا. حطيت لك تاج ومشي الحال. تعال ادخل فورا. حطيت لك تاج على نفسي. انا ثبتت علشان شو اسمه تحط لي التاج. شو الكاميرا كيف تتحرك؟ صب امسك يلا. شوف الكاميرا مو ثابته ترى. الجوده تتحرك. عطني نلف مع ال لك السياره قاعده تتحرك هي جرب. حمود وطلع هو بارد هي والله. جرب. هو المانيه هيك ما تعرف. خلي اخذها احطها في سيارتي. يلا. محمود بده يرجينا شيء، فاول شيء بنشيل هاي. محمود يلا. انت شو بدك تسوي هلا؟ اوه واو. وهذا احلى شيء. بس تعرف مو مبينه كثير بالتصوير. ها تعال شوف هون. اوه اي لون تبون؟ اوه ازرق حلو. اوه شيت ازرق كان اس كلاس. تبي خفيف فل. السيارة معنا لمدة تقريبا 3 ساعات صح؟ 3 ساعات شي هيك. لسه بدنا نغسلها أول شي بعدين نصورها. بعدين بورجيكم باقي الميزات اللي فيها. هاي الأودي حتشوفوها قريبا. نحن ليش اجينا على الحلبة؟ اجينا نصور حدها بس ليش اجينا كمان؟ ناكل بس. دخلنا على مكان تبع الأودي سبورت، المكان اللي ناخذ منه السيارات، فلقينا أكل. اوكي ليش لا؟ فاتك غدا الخميس. اي والله. اخر غدا بالخميس قبل رمضان. واخيرا لقينا مكان نغسل السياره فيه بقلب الحلبة. وين بيغسل السيارات الحبيشي؟ يعني شوف حتى هيك ما في اخذ كاميرا يسار، يعني كلها سيارات روعه جوا بس ممنوع نصور لجوا. كم صار لها مغسوله؟ يمكن دقيقه واحده. شوف الرمل اللي رجع بعدها. ايه بتقول لا بس اخي شيء تطلع تصور بهالحر والرمل مشكله كبيره. مستواك. مصور قاعد يصور قاعد يصور سيارة. تصوير سبشن. تعريف على وجهك. المهم سيارة قاعد تتصور بمصور
المصور هذا قاعد يصور ها؟ وانا هسه اصور. لازم كل تصوير نطلع هالطلعه. شكلي بدل ما انزل بوست انا ناس قدام الموتر بنزل بوست ريجلر ثينج يعني هذا تسبح لك سبوحه ما ريلاكس ثواني. اوب there we go. ضعيف شادو ضعيف. شوف العمل. اوبا. تعودت. روح شوي يمين. الاشياء اللي تسويها عشان التصوير. زيني اعطيك نصيحة، إذا بدك تكون واحد ناجح بالسوشيال ميديا لازم تصور وتعدل فورا وتنزل فورا. فيني يحكي. اوكي باي. محمود هي حالة، هي حالة شو؟ بالسيارة عم نشتغل، على الواقف عم نشتغل، رايح اكل عم نشتغل. اسمع انت كمصور غصبا عنك تصور وتخلص هاي الصور. ابغى اشوفها بعد ساعة. خلصت اصلا على فكرة. شو؟ خلصت والله؟ والله اخر صورة. مو عجبتني روح صور مرة. زين. اوب زين. وصلنا بيتزا هات. بناخذ اكل على السريع او بنتغدى على تقول السريع. بيتزا هات تسوي دعايه. اوكي. لازم ناخذ معدن هيوستن. احمد شغل احمد مو شغلنا نحن. احمد الله اوكي. المهم وصلنا بيتزا هات بناكل. احمد بعده شغال ريس كامل. سوزو ماشي على الصوره. ايوه اشكرك. محمود عطنا رايك على الصور. بس محمد شنو رايك في الاودي 8؟ جميل والله، قدرت انام على السيت اللي ورا. اقول لك ها محمد شو مسوي هذا؟ او انه بعد شرد. المرة الماضية ظلوا يتفلسفوا على فادي لانه حط هيك. شوف هلا وايش حط نفس الشيء. هذا بده يكفي 4، ما بيكفي، اكله كله اصلا. وهذا اللي كان ياكل فيها. محمود عندك تعليق؟ ان الجارليك برد فنان. لا حارقينه شويه اليوم بس طيب رواق. حلو. افضل 5 اشياء للسيارة، لف معي على السيارة وقول لي. افضل 5 اشياء في السياره: التحكم اللي ورا زين اللي انت تقدر تطلعه، الرايت هني طبعا حتى لدرجه انك تقدر لازم هذا الشيء يتبند. المهم تقدر تتحكم في كل شيء طبعا. مثلا هنا هذا تتحكم فيه. المهم كل التحكم في السياره داخل. تقدر تغير الالوان اللي داخل طبعا زين. تقدر تشوف لون ازرق، احمر، اخضر الى اخره. هاي رقم 1. اي والراديو طبعا وكل هذه الامور زين. اوكي. حتى لدرجه انك تقدر تجرع الشاشه بكبرها زين. شاشتين. ايوه اوكي. في شاشتين. السياره بشكل عام الاودي فيها الليتات الجديده من قدام والليتات الجديده من ورا. هاي الليتات لو نفتحها بتلاحظون ان فيها التقسيمات. هي تقعد تتحرك فوق وتحت على حسب ظروف الشارع وعلى حسب الناس اللي موجوده على الشارع. يعني مثلا اذا شافت في ناس مثلا هي بروحها بتنزل جزء بتخلي جزء فوق. اذا شغلناها الكاميرا ما بتلقطها. لحظه. عندنا الاشياء اللي ورا اشياء سيفتي طبعا. اذا ان السياره مثلا بتدعمها على جنب السياره تسوي شيء. بتحصل فيديو على اليوتيوب حطه. فهي اكثر شيء تكنولوجيا من ناحيه الامان. الليتات قدام وورا، التحكم اللي ورا والمساحه 3 صاروا زين. الرابعه ال 3 دي روعه. الكاميرا ال 3 دي مال متصور هذيك. كان نجي طاعي وانا بالسكان. اوه ماي جاد. صبر. وين الحصان؟ وين الحصان؟ وين الحصان؟ وين اللي بالحصان؟ لا حصان. ايوه شوف هناك. ايوه والله شت صبعي خرب الدنيا. اوه ماي جاد اتس اودي اي 8. عطني شيء خامس عجبك بالسياره. صراحه انا احب حجمها.